سلام عدنا معرنا فتواتي كميك أنيخن سلام ديكم كميل لكم دحن ديكم نلو معلت خاب حدش فيدي تملي سلكم حدش انتو خوينا وقعب سلامنا بالمزاجة هالمتأنا نتوم مسايدس أنا حكم قعب سلام أنا حكم نلو معلت خاب بحدش فيديو تملي سكم لكم نايلو معلت خاب حانت غزياب صومن نقبرات صريت نمولو صومن أقسن تبلنا تومنا يقد نكن قبرم زلنا نعم تلاقيرنا يمكن كل جزء صوري كوينو زرعت جزانا ويكادخ فرسحات كم زي بقولوا تجبرنا قلت فيلنا نعم حنت ساعات سبب بلنا نحرق جرنا نعمل أسومن كسانة تبنا روتينا ويكاني اللمدي إحدى من إذا لخو كنت فتوات أسفان دا قبرقة قلت فيله نفتحها ويكانت فيديو قبلكني بعدين عيو ويكاتن سراح اتن أبسومن ملؤسي حنت جزين مسجبرنين كأصلاً دخل شدش عينت صرت ويك شدش عينت سرحتين مالتي شدشتين كاني عاسة دقيقة كنهبانينا عاسة دقيقة نحنت عيو ويكانت حنت أوف قابل 10 دقيقة 10 دقيقة نوصلن كله عبيتي سرح يكونن تنسلست عبيتين تنسلست خا ناقشتين حجيت ناقشتو 10 دقيقة سلازي وصلنا نتن عبيتي تعرفنايتين ناقشتو عيو نتن تعرف دقايق زلنا عندما لأنا نتن عبيتي سرحت كأ خنسرحنينا مالتي كله دماميرنها لعل ساعتها وصلناني إن دالن برنامج مسكرناها دقل للناس لزغيد بقوم أخ حجزنا يخلي مالتي تاني مجمر تاعيو 10 دقائق كابتن زي وصلنا ويكاتن اشتي عيو خاني إن دا وحفنا بلاستيكو مغيار نوع مصفاف مالتي كم زي زرق زلنا تقحف ملاي نتانين دا قحف كان دحر رسيح حليا محصابة دحر ديرس حليخة ولولا بلنا مغيار نتناي متحازيو نتي ورقتو مالتي زيات عن قداميتي كابتن اشتو عيوتات زبهالة حانتي كابتي متحازيو مسوص انا يو نابتا عابد قحف ويكانت دا قحف كنوشتو قزي سلازي اهلنا خاني مسود انا خنوصو سلازخونا طرحبتي افدقنا أو طرح خنا قمطينا توم نداغو حف كالوت دلو ابشا زلو ديما ابدغ زلو ديما بزخونه حلي بناتنا نداغو حف نكبلو ابي كم زلو سلن فلطمكا نعم كا قلطفيلنا بوق بيلنا امصينا ابتا قدميت نخلهم كنكبو مينا مالتي نتن نفلطينا نتن زي نفلطو وي كانت زي نتقملو سمعنا وي كان فلط نخون إذا أنا زت أكمله مبزحته زناي جزا مترايديوم وغاندي سيستم ناي فلايلي سيستم يزتكم كله كاب أيهون حدا بحدا لكعك أيهون مبزحته جن كابناتي يزتكم ولا ميتي كميت أيهون بري ناتي حسوي كانتي تريك راح يكونن إذا تتكمله مالتي كم توسخي أنا لميديو مايسترنا بيليكم كن ناخن زكافلت كنزلهو أنا داتم هاركو أن دالمدكو خلهو بتعم خاني بزح جزيخت حلوة كاختر فكم ما نجيك تكبرناك كجزية سلز حجزك كم زعيد اللي زلنا تدأخينا ندالو مركوس لز خيز لهم مساكت لهم دقة يعد مكان مالتي هو اللي جزية تزجبر خاني كي إليو ويك perfect جيري يكون جن كم تنعيز متشأني جزية استرف كم زهلون سلز حجزني كحجزك المخانها رجز أني أبتي زجبر خا خمسة دول كل تلينها كل جزية بحنساب نسرح مالتي نابتا سرحنا خنملس نتن قحف نمكاب طرح نتن عند قحف كا خنصريا 5 دقائق طرح نهبنا نيرنا كم زدول كابتن اشتو عيوتات سلز نبرت كابتا 5 دقائق كمان 1 دقيقه 10 5 سكند 10 سكند بيلخا تعريف الناس انيحو دحر شعو ناب مسيات كا ملسنا 5 دقائق غيرنا جميرنا مالتي قدمتا 5 دقائق مغوارنا تالارم جن اتا حنت دقائق زنبرت كا بزحنا نبركتلا نعم قدمنا ودينا يا نبلت على مالتي كابت حدنا تحدث نوال دلنا كابا عملسناها نتا حنت دايق مسودتك 5 دقائق ملسنا وسيخنا نام مستيات مصينا مالتي مستيات كا كله بسبتجازازو مستيات تخرق دخل مستيات كا بفلاي عدس دران تدا خوينا مخاتم قلتنا اشتو خوينم نفلطينا بكندي دقيقه صوري كنكاتريا كندي دقيقه قبر نفلطينا بكندي كنمتاي غزيسي قلطيفو أسرنا يصابعتهم دي ولا نايجلس دمصابت مسيحات سلازخا كمزي صوري بيرفكت محما حويك مسكل زي كوناسي لا على مشالو لا على طرحاني نخل نتي أسر إيدك تنحز خل مسيحات كا نبوم الأخ عمريسنا خا خم غيرنا
ክንበጽሖ ኢና ማለት እዩ ክንዝንጋዕ ደይብልናኻ ተመስትያትካ ምስተናእሽቱ ስራሕ ወይ ከዓ ተናእሽቱ ኣውፍ ጋበ ንሰነን 5 ደቂቃ ሂብና ያደለና 6 ደቂቃ ኮይና ትላላ ምስተሓንቲ ወሲኽና ዝነበረና ይጓሓፍ ተረፍ እንተኾነ ግን ክሳብ 10 ደቂቃ ስለዝተዋሃበቲ ናታ ዝግባኣ ማለት እዩ ዝግባኣ ደቂቃ 10 ደቂቃ ስለዝነበረ ቀልጠፍ ኢልና ሰሪሕና እንተወዳእና ንኹሉ ተበጻሕና ጽቡቕ እንድሕር ብዙሕ መስያት ሃሊናኻ 10 ደቂቃ ክበጽሓልና ኣለዎ እቲ ዝተረፈ ከማን ድሕር ልዕሊ 10 ደቂቃ ክበጽሓልና ዘይክእል ተዳ ኮይኑ ኣሚን ልዕሊ 10 ደቂቃ ድሕር ደልየና ተዳ ኮይኑ ግን ነቲ መስትያት ኢና ንገድፎ እምበር ነቲ ግዜ ከይንመጡ ካልእ ስራሓት ደሎና ልዕሊ 10 ደቂቃ ስለዝወስድ ተኸኢልና ከነዋልዶ ጥራሕ ዘለና ሶሪ ዘለና ማለት እዩ ካልእታ ሳልሰይቲ ናይተና ኣሽቱ ስራሕ ኸኣኒ መንጋፊ ጎኒ ጎኒ እንዳኸድና ይነግፈለኹ በቲ ጨርቂ ገይረ ዳ ትግዜ ከይኣኽለኒ ለምበር ይነግፈለኹ ሳልሰይቲ ኣፍ ጋበ ከዓ ሳልሰይቲ ስራሕ ማለት እዩ ካብተና ኣሽቱ እሳኻ መንጋፊ ትድፀናሓና ሓመድ ንእግሪ መገድና ግድና ይኮናን ፐርፌክት ክንገብሮ ከም ዝቀዲመ ዝበልኩ ግን ትዝርአ ልላዓል ደሎ ንዑ ከዓ ሕልፍ ሕልፍ እናበልና እንዳለከምና ንኸይድ ንበይኑ ንዑ 5 ደቂቃ ደድልዮ ወይ ከዓ 10 ደቂቃ ስለዘየድልዮ ከዓ እቲ ወሰን ወሰኑ ኣብ ድፀናሓና ከዓ ንዑ ከዓ እንዳወገና ንኸይድ ከም ዝድበልኩ ግን ነቲ ዘኽፈአ ጥራሕ ንብሙሉእ ዘይኮነስ ነቲ ዘኽፈአ ወይ ከዓኒ እንድሕር ዳ ዓሊቦስ እንዳኽፈአ ክኸይድ እዩ ካብ ዝደልዎ ንብሎ ንኹልኹም እንዳገበርና ከዓ እንዳሓተትናዮ ንኸይድ ማለት እዩ ብዝኾነ ነተን ዝረኣናዮ እንድሰራሕናዮ ሕጂ ማለት እዩ ንኹለን 10 ደቂቃ ወዲ ኢልና ኣሎ ሕጂ ከዓ ካልኣይ ግዜ 10 ደቂቃ ጌርና እዚኣ ከዓ ሓንቲ ካብተን ዓበይቲ ዕዮታት ሓንቲ ካብተን ልዕሊ 10 ደቂቃ ዘድልየን ስራሓት እዩ ማለት እዩ እሱ ከዓ መንፀፍ ምቕያር ከዓ ኣብ ዳሓለፈ ሰሙን ናትና መደቀሲ ቀይረ ስለ ዝነበርኩ ሕጂ ከዓ ናይ ወዲየ ዝቕይር ዘለኹ ኣብ ላዕሊ ስለ ዝኾነቲ መደቀሲ እዩ ወጊነዮ ኩሉ ቀራሪበየ ፀኒሐ እንተኾነ ግን ልዕል ድበለ ስለ ዝኾነ ከዓ ግዜ ስለ ዘድልየካ ኣብ ላዕሊ ከዓ ክዲብ ስለ ዘይክእል ንባይታ ኣውሪድ እየ ደለኹ ኣብ ባይታ ኣውሪደ ከዓ ክዳውንቱ ብምሉእ መሊሰ ክቐያይረሉ እየ ንብምሉእ ነቲ መናፅፍ ናትና ናይ ደቅናን ብሓደ እንድሕር ንቕይር ተደኣ ኮይና ቁርብቲ ግዜ ክሰርቀና ስለ ዝኽእል እንድሕር ኣብ ሰሙን ንቕይር ተደኣ ኮይና ኣብቲ መንጎ ሰሙን ዘሎ ናይ ግድና ክንቀይሮ ምክንያቱ ናይ ሰሙን ስራሕ ንሰርሓ ሓንቲ ግዜ ሓንቲ ሰዓት ጥራይሓ ንምሉእ ሰሙን ንሰርሖ ማለት እዩ ድሕር ከምዚ ናተይ ንክልተ ሰሙን ሓንቲ መንፀፍ ንክልተ ሰሙን ኢና ንጥቀመላ ንክልተ ሰሙን ድሕር ንጥቀም ተዳ ኮይና ግን ፍርቁ ምሸ ሰሙን እዚ ንቕይራ ኣብታ ካልአይቲ ከዓ ናይቶም ካልእ ተሪፉ ደሎ ዓራውቲ ከዓኒ ክንድታ ዳኣኽለና ማለት እዩ ናይ ክልተ ሰብ ድና ንኽቅይር ንኽእል ናይ 3 ሰብ ድና ክንቀይር ንኽእል ድሕር ብዙሓት ፋሚሊ ሃልዮምና ማለት እዩ ነተን ንቕይረን ከዓ ኣብታ ሓንቲ ትመፅእ እንዳገበርና ከምኡ ጌርና መቃቂልና ከዓ ኣዋሓሕድ ክነብሎ ንኽእል ናቲ ስራሕ ናይ ኩሉ ግዜ ንሰርሖ ስራሕ ውሕድ እንድሕር ሰሪሕካ ከዓ ኣይሃስየካኒ ኣየሰልችወካኒ ከዓ ብዝኾነ ከምዚ ገይረ ከዓ እቲ ፍርናሽ ክዳኑ መሊሰ እቲ ወፂኡ ዝነበረ እቲ ናቱ ምስኡ ዝነበረ ኣውፅየ ኦረዲ ሓፂበየ ቀያየረ ከዓ እቲ ኩሉ ኣዳልየ ፀኒሐ ምእንታን ግዜ ከይወስደለይ ትድምለስ ክምልሶ ደለዎ ኩሉ ነገር ቀራሪበ እቲ ስራሕ ጀሚርዮ ምእንታንቲ ግዜ ከይወስደለይ ንክትቅርብ ወይ ከዓ ንክትደሊ ቀሊል ግዜ ይኮነን ዝበልዓልና ማለት እዩ ካልእ ከም ተወሳኺ ኣብ መሬት ንብረት ዝበሃል የለን ንብምሎም ነቶም ኣብ ታሕቲ ዝፀንሑ ክውገኑ ዘለዎም ንብረት ኣቐዲምና ኢና ነዚኣ ስራሕ ከጀመርና ይኽእልና ክንውግኖም ዘለና እቶም ኣብ ባይታ ዝፀንሑ ከዓኒ ከመይ ጌርና ክንውግኖም ንኽእል ዋላ ናይ መወዳእታ ሕውስውስ ኢሎም ከለዉ ብቕልጡፍ ክንውግነሎም ንኽእል ሓሳብ ወይ ከዓ ሜላ ከዓ ቅድሚ ሕጂ ዝሰራሕኳ ቪድዮ ላ ዝሓለፈ ሰሙን እያ ከማን ቸክ ንግበር ኢና ሰሙን ኣይገበረትን 3-4 መዓልቲ ጌራላ ንምውጋን ገዛ ዝሕግዙና ሓሳባት ገለይለ ሰሪሐ ያለኹ ንረኣያ ኢና ንዓኣ ወይ ኣብዚ ናይ ኢንፎ ብላዕሊ ክገድፈልክነ ወይ ከዓ ኣብ ታሕቲ እንድሕር ወሪድና ከዓ ኣብ ታሕቲ ከዓ ክንሪኣ ንኽእል ኢና እታ ቪድዮ ማለት እዩ ብጣዕሚ ክትሕግዘና እያ ከፊእዎ ከሎ ገዛና ቅልል ኢልና ወይ ከዓ ብዙሕ ግዜ ከይወሰድና ብቕልጡፍ ክንቀየረሉ ወይ ከዓ ክንውግነሉ ንኽእል ግን ንዓኣ ክንጥቀመላ ኣለና እንድሕር ዳኣኒ ወዚሉ ወይ ከዓ ባይታ ዘሎ ንብረት እንተሃሊና ማለት እዩ ድሕሪ ሽዑ ነዚኣ ከዓ ነታ ናይ ሰዓት ስራሕ ንጅምራ
نعم انت زياد صفيفنا يم اتي او نطفو غزي نعم رغيصنا يمكن كيدا نخلينا كنوغنم علينا نعم نوغنم تداحلنا خاني تغزي سلازي اخلنا اقدمنا نتوم ابايتا زلو وي كاتم نتوم اب فلوت مقمط يم زيلو نبرت مجمرتا ابوتوم كنبصحم علينا مالتي دحري كم زادرانيا زناي فرناش كنقيرلا صحنا خاني كان حسيت نتعسى تدغي ستي بلاتا بملو وديات مالتي اي موسد النيرو جن كم زرانيا لعل تحت سلازخنا خا قرب غزي بلعكاي تسكيم كاتوردو سقلو قاله هابكم خا غزيت في اللي تعسى تدغيكا شعو ودينا يا سلازي 10 دقيقة 10 دقيقة نايتن مطراي مسياتاتن نايتن داكو حافن غيرنا خا 10 دقيقة كل من 10 دقيقة ودينا يا كالا غزي خا 10 دقيقة غيرنا لنا نمخستار مالتي كالا كم توسخي نتي نبرت موغان ويكاتي ابوتو زيل نبرت ابوتو مبصح طرح زي كونه نتي نمطراي زدلينا نبرت كاني نبوملوم كا ابت نصريلوم نخلو خا مجمرتا اباصي حيو ات بلاستيك ناين داغوحاف كفيتي ابتي كغير لسوزخون كنت طانين داغوحاف غدي في صنيحه نتي موالا ولا زخونن نتن سبرين تنجركن بملان بحساب غيرين صنيحه ازي ام مخستر كاني دحانتو مخستر مولوالن سلتسرخا نعاخا مايا مليت مصراي بملؤ اصافيفخا قريبيا صنيحه ندحركم غيرنا قراربناها بزح غزي اي وستلناني يعبينا استي غزاناخا كمزي دراناي ندحرانت غزي نما قلنا خيدنا افت بزح غزي خنوستلو ديبلنا ندحر قلطفنا ودينا هاني تغزيخ ما قارحلنا يخلي ندما قلنا مالتي بدحريو مخستار مسجمرنا خاني تخيلنا تنبرت وقينا يسلزلنا اتي اقعد قربنا يسلزلنا بملؤ خاخم داغبركا بزا مطريت كيرخا نبملؤ تغزا بصيحيه مجمريا خوستيريو مالتي مخستار كابتن بوزح غزي زوسدا عيو اتا خاليتي مالتي تخاليتي مخستار بوزح غزي سلازوستلنا لعلتي توهبنا غزي لعلتي 10 دقائق اعتدليانيرا اتا 10 دقائق نعم ستقم كلها خاني تعرف غزي بوزح سلازي نبرني حنت غزي حنتي غزا حنت خفلي غدي فلخو اتا دغدفكوا كفلغن ناينوغو مس ناينوغو روتين سلا زصاففكوا بزح ايتقدس كلها نيره نزي اوكي تغزي ساب زخط خول لنزيا هيبيا انت زي كوين غن حنت خفل تعريف الله تخفل خا كم اتا واتينا نيرنا اي كوسترنا يعني مبال طرحيتا مكوستارن اتا مولوالن ان تعرفنا انيرن بزخونه اين تخفلي اتذكرتها ليخا نغراني كاله مناصف ندحر حاليو اب غزانا خمزي تبش قال مالتي قرب كتصريخ لها كبد بلينعو خا اقدمنا خا ندحر منصف حاليو خا ندحر العلنا نصري تداخوينا ننغفو كمزي العلناس نليوم شو نخسترو اقدمنا مستي زوجن نرت وكا دلع النرت اقدمنا وجينا نصنح ندحر بلعل خلو خسترو خوينا كن بلعل خلو ندحر بي كمزي امطريت كيرنا نصري تداخوينا كن نتحمل ولا حفحفا بيلنا اب حدا اكيبنا نصنح متان غزي خوستلنا كل غزي مالتي بزخونه كم توسخ خا كان صرخ لنا اب حنت غزي اب سومن حنت ساعات نديا نزيد نصري زلنا مالت نزي كلنا كنصرين كلنا مع اسمعلت نغبرخا فولت انت داغيرنا زياده قلل زبله حساوي كقلل دبله ايو يحلونا مالتي كما بقسي ويكا كم قربت حسبي كتكون كن تخلقن انا زد كمل معلت ندا ساعات زياده خويله حاليا سوني از غبره دحري تم قلعت مساخه سلازغنيو صبق يربي محوس وسابيلو مزخدو نتغزات قدام سنبت مالته اي كاله خاص قداميتي سومن سلازغنت قداميت معل سلازغنت اصاف تدابلك ولا نتي زقصل معلتاتون تحجزك تخليا برهره دبله كوخونلنا مالت برهره زبله قدنيات كلونا منتان انت زي كوينغن ولا عربين تغبرنا خات قدام سنبت توغاغينو تولاوي لخريون دسيب لنا اي بزخونه كن ككبتراتنا غزي زلنا وي ككبتراتنا معلتات زلنا بعلنا خمنابرانا رينا كن بعلنا تا معلت مريزنا خم خنغبر نخلينا طرح كم حساب ناتي حساب طرحي بزخونه خمز غيرنا نخلو مسكوساترنا خاني اقداس تداخين خا كنولو نخلينا انولو ليو تامول والون حنت خابتن عبيتي عيا انيرا نسخا
10 دقيقة نورمال ناتا جزيات وهبة كمستن عبيتي 10 دقيقة راح قنا يكونتن العلي يودي إلي خمس جبل كوجن أفتخال ناي من قافن تي بيتروم متراي ويكاتو قحف مقحف 10 دقيقة ملؤ سلازي وسدخا نوع سراري خا بزخانة نقول لندا ماميره لك 6 دقيقة ويكا حانتي ساعات ملئت خاني نقول لنا تجزا ملئتي أتصفي فيا إتويلكا تصوري كويني رأيكا كم جدول كو وشتي أيكون كان تصريو ويكا دبلاتي خيكون كان نقول له جاجين كجلجلة بحن ساعات توصحي تخلني خا بساعات جن نتوم كرأي يدخلوا قلت في الكاتري متخرص حاتت يخفي أمنا ولا مالتي بخمسة أجرنا بساعات انتدعت رينايو نحرق صفنايو كابتي قدام 4 ساعات 5 ساعات دينا طلعنا نوعلو له معلتي كابكم أو خجالجلنا يخليو حاحة 9 ساعات أبصمون ندحركم جرنا أتصافيفنايو مالتي تغلل عبيله انتي نجرنا أبساعات تن 3 أشتو سرحات زنبرة قحاف مستيات مزراي ويكا زر حمد منقاف طريح نيرن تن عبيت خا مدقسينا مزراي كجرقي بمرق مغيار مالتي حانتي جرق غيرنا حانت عرات مالتي ندحر بزح عراوت هالينا خا اندا خفافلنا حدا ابز حدا سومن زيت حدا خاط حدا سومن اندا جبرنا خا خنقيرو لنا خيرينا مولوالن مخستارن كا تنكلته ترفع عبيتو مالت سلستين جرق مغيار مخستارن مولوالن كا خاطن عبيتي سرارينا خا لك ساعات مسهرمت كا اطفيا 5 دبل كوخا نتا ترفت غزا ما نايكدكن ودي الخا اقاريص ايا مالتي شاطري حنيرها غزينا ساعات مالتي بزخانن لو معلتي حجاز مصاخو فيديو نزي اتمثل فتيخنا اختكونا ويكا حجازيت كوينا رهيبكنا اختكونا تسفا قبر نخالي غزي خا بخالي فيديو كسع زملسكم سبسكرايب تزيغرنا سبسكرايب كنغبر زخاخر تي فيديو تفتيني خا لايك نغبر بروخ قنه سسنايو